اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد ليليمون من لي زيليمون اللي كنلقاو في لا فاكتور. كما كتعرفوا لا فاكتور فيه لي زيليمون اللي كتنقص وفيه لي زيليمون اللي كتزاد. حنا اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على واحد ليليمون من لي زيليمون اللي كينقصوا في لا فاكتور اللي هي ريديكسيون فينونسيير اسكونت. شنو هي ريديكسيون فينونسيير؟ شنو هي ليسكونت؟ ليسكونت هي واحد الريديكسيون فينونسيير accordée par l'entreprise à ses clients pour le paiement anticipé ou au comptant. يعني ان ليسكونت انت كيعطيها الفورنيسور للكليان ديالو، امتى تعطيها في لو مومون فاش كيخلص ليه الكليان ديالو سور بلاس، يعني كيشد السلعه وكيعطيه فلوسو سور بلاس. هنا الفورنيسور جزاء لهذا الكليان، لان هي واحد الطريقه اللي مزيانه بالنسبه للفورنيسور، كيعطيه واحد التخفيض سور لا فاكتور اللي هي ليسكونت. ثم ان كيعطيها اوسي في الحاله ان واحد الكليان خلص قبل الوقت المحدد. باغ اكزومبل الفورنيسور باع السلعه لواحد الكليان واتفقوا باش انه يخلصوا في لا فان دي موا، ولكن الكليان مازال ما وصلش لا فان دي موا، في النص ديال الموا جا خلص ليه الفلوس ديالو. هنا الفورنيسور كيزيد في الفاكتوره واحد لي ليمون اللي هي لي ليمون ديال ليسكونت، وبالتالي كتنقص. هذا سي ان افونتاج بالنسبه للكليان. هذا بالنسبه لا ديفينيسيون ديال ليسكونت. نشوفوا لا كونتابيليزاسيون ديال ليسكونت. ليسكونت توجور كونتابيليزي، ماشي بحال ريديكسيون كوميرسيال. لي ريديكسيون كوميرسيال ما كيتكونتابيليزاوش في لا فاكتور دوا، مي ليسكونت بيان ريديكسيون فينونسيير دائما كتكونتابيليزا سواء عند الفورنيسور سواء عند الكليان. بالنسبه للفورنيسور كنكونتابيليزيوها، بالنسبه للفورنيسور كتعتبر ليسكونت كوم اون شارج فينونسيير وكتكونتابيليزا في الدي بي ديال الكونت ديال 63 86 اسكونت اكوردي. بالنسبه للشتور اللي هو الكليان، ليسكونت كتعتبر كوم ان برودوي فينونسي، وكتكونتابيليزا في لا كلاس 7 في الكونت ديال 73 86 اسكونت اوبتوني، يعني استفد منها. بالنسبه للفورنيسور عطاها سيتين شارج، عطاها يعني اكوردي، عطاها وبالتالي غتكونتابيليزا في الشارج. بالنسبه للكليان سي ان برودوي بالنسبه ليه لان استفد من هذا الديسكونت، من هذا التخفيض، وبالتالي غتكونتابيليزا في لا كلاس 7 اللي هما لي برودوي 73 86. بون باش نفهموا اكثر هاد ليسكونت نشوفوا واحد اكزومبل بغيف. لو 25 9 2019 كما كنشوفوا لونتربريز ا بي سي ا انفويي ا سون كليون رشيد لا فاكتور سويفون. هاد لا فاكتور فيها مجموعه من لي زيليمون، فيها لي زيليمون اللي كتنقص وفيها لي زيليمون اللي غتزاد. لي زيليمون اللي غادي تنقص الغوميز وليسكونت، وليليمون اللي غيتزاد في الفاكتور هو التيفيا. دونك كيفاش نكونتابيليزيو نكالكوليو هاد لا فاكتور؟ بالنسبه للمونطون بريت 20000 درهم، الرميز 10% يعني 2000. شوفوا واحد ديفيرون 2000. بالنسبه للنيت كوميرسيال كناخذوا 20000 درهم، كناخذوا 20000 درهم وكنقسموا منهم هاد 2000 درهم كتعطينا 18000 درهم. 18000 درهم. اوكي، هذا سي النيت كوميرسيال. هذا النيت كوميرسيال غادي نحيدوا منه هاد ديسكونت 2%. الشركه اللي هي ا بي سي عطات الكليان ديالها رشيد جوج ديال لي ريديكسيون، الريديكسيون كوميرسيال اللي هو الريميز، والريديكسيون فينونسي اللي هو ليسكونت. دونك غادي ناخذوا 2%، غتنقص 2% من 18000 درهم. دونك غنشوفوا 18000 درهم مضروبه في 0.02 كتعطينا 360. هذا هو الريديكسيون، هذا هو الريديكسيون
financier droit discount donc كناخذ 18000 كنقسم منه 360 كتعطينا دونك كتعطينا 18000 كتعطينا 17640 17640 مزيان. هذا فاش كان ناخذوا النيت كوميرسيال وكنحيدوا منه لي سكونت كيعطينا النيت فينونسي. دونك النيت فينونسي شنو هو؟ النيت فينونسي هو النيت كوميرسيال ناقص لي سكونت كيعطينا 17640 وغادي نزيدو التيفيا. دونك غادي ناخذوا 20% ديال هذا المونطون 17640 كنضربوها في 0.2 كيعطينا 3528 هذا هو المونطون ديال التيفيا. دونك الى هاد جوج نقصناهم التيفيا ما غاديش تنقص غتزاد. علاش؟ لان سيتي ماجوراسيون. دونك النيت فينونسي ناقص التيفيا كيعطينا 17000 غادي ناخذو 17640 ناقص 3528 كيعطينا 14000. دونك هذا هو لو نيت بابي 14112. دونك هذا هو المونطون اللي غادي يخلص الكليان للفورنيسور ديالو. رشيد غيخلص هذا 14112 من لونتربريز ا بي سي. دونك كيفاش نكونطابيليزيو هاد لا فاكتور؟ كيفاش نكونطابيليزيو هاد لا فاكتور عند الفورنيسور ا بي سي ياك عند الفورنيسور ا بي سي وعند لاشطور اللي هو الكليان اللي هو رشيد. مزيان نبداو عند ا بي سي. دونك اشنو دار ا بي سي؟ باع السلعه لمن رشيد. دونك غادي نديرو ديبي فوند de marchandises ياك vente de marchandises اش غناخذو لو ديرني نيت كوميرسيال اللي هو 18000 ياك. واشنو غناخذو؟ غناخذو اوسي تيفيا فاكتوري فاكتوري اللي هي المونطون ديال هاد التيفيا فاكتوري اللي هو 3528. اوكي. كيفاش تخلصات هاد الفاكتوره؟ تخلصات اش باغ شيك بونكير. دونك غادي ندير خلصات لا بونك. دونك غادي ندير لا بونك. مزيان. وهاد لي سكونت كيفاش غادي نكونطابيليزيوها؟ الفورنيسور بما انه هو اللي عطى لي سكونت للكليان ديالو دونك سي ان شارج بالنسبه ليه. دونك سي لي سكونت اكوردي. دونك غادي نديرو لي سكونت اكوردي لي سكونت accordé. Discount accordé اللي هو الكونت ديال الكونت ديالها 63 لا بونك 51 41 بالنسبه للفونت 71 11 وبالنسبه للتيفيا فاكتوري 44 55. لا بونك غادي ناخذو لو نيت بيي اللي هو 14112. وبالنسبه للسكونت غادي ناخذ 2% 360 درهم وغادي ندير لنا فاكتور نيميرو 13. مزيان. دونك هذه هي لا كونتابيليزاسيون شي لو فورنيسور. شتو لي سكونت اكوردي سي اون شارج كما قلنا في البدايه انه سي اون شارج على الفورنيسور. دونك غادي كونتابيليزا في 86 ديسكونت اكوردي. مزيان. دونك غادي نمشيو عند لاشتور. بما ان لاشتور اشنو دار؟ اشا دو مارشانديز. دونك غادي نديفيديو اشا دو مارشانديز. اوكي. وكما كتعرفوا غادي دائما لاشا كتكون عليه التيفيا ديال ريكيبيرابل تيفيا
récupérable sur les charges مزيان وكيفاش خلص هذا الكليان الفاكتوره ديالو كيفاش خلصها باش بلا بونك دونك غيتكريديتا لا بونك خرجوا الفلوس من لا بونك وبالتالي لا بونك غادي تكريديتا وبما انه استفد من لي سكونت دونك سي ان برودوي فينونسي بالنسبه ليه دونك غادي نمشيو لكلاس 7 73 86 اسكونت اوبتوني اسكونت obtenu. Donc les montants, achat de marchandises là, on va dire le net commercial 18 000 dirhams, qui vient 3 528 et بالنسبة للبنك غادي ناخذ le net à payer على 112 et enfin escompte obtenu il y a 360. Donc la facture, les billets, facture numéro 13. Les codes, nous allons acheter un style. Tâche qui vient récupérer le banque 55 juge, on a la banque 51 et enfin ils sont obtenus 73 استوثمانين هذا هو اللي كيهمنا في هذه الحصه. Donc en bref كما كتشوفوا لا كونتابيليزاسيون ديال لي سكونت تري فاسيل. بالنسبه للفورنيسور كما قلنا اللي هو لو فوندور كديبيتا الكونت ديال 63 86 ها هي الديبيتا 63 86 هي الديبي اي بالنسبه للشطور اللي هو الكليان كتكريديتا الكونت ديال 63 86 ها هي الكريديتات 63 87 بالتالي بقات لنا غير لا دات اللي هي لو 25 9 19 le 27 9 19. Ok, donc كنتمنى انكم فهمتوا هذا لو بوين ديال لي سكونت ريدكسيون فينونسيير. حتى الفيديو ان شاء الله المقبل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.